حن حدا، هو فيش زيه. امبارح أكلنا، كان يضحك، وأول واحد راح يتوضى ويصلي، طلع مستعجل. حكي له وين بدك؟ قال له، بحكي له خلص أنا مستعجل. حكى لي ديري بالك حالك. بحكي له طب روحي نصرف. فكرته بتهبل أنا يعني. وراح، وكان حكي لي بكرة أي ساعة بدك تطلع على الجامعة؟ حكيت له على 9. قال لي ماشي بنطلع مع بعض. وراح طلع لحاله خارج. الله يرحمه، الله يرحمه.